أهلا بكم مشاهدينا الكرام. قناة سما الفضائية مستمرة في تغطية مجريات الاستحقاق الدستوري للدور التشريعي الثالث لانتخابات مجلس الشعب للعام 2020، والآن يتقدم رئيس مجلس الوزراء للإدلاء بصوته وانتخاب ممثله في عضوية مجلس الشعب، إذ يتنافس أكثر من 1600 مرشح لانتخاب 250 عضوا يمثلوهم في قبة مجلس الشعب للدور التشريعي الثالث للعام 2020. كما نتابع هذه المجريات، سير العملية الانتخابية يتم على أكمل وجه، ونحن الآن في المركز الانتخابي التابع لرئاسة مجلس الوزراء ووزارة الخارجية والمغتربين. كما نشاهد نأخذ تصريح للسيد رئيس مجلس الوزراء. فترة من الحرب، ما هي الرسائل التي توجه اليوم من قبل سوريا لكل من يتربص عداوة وأيضا يتربص بأن تفشل هذه الانتخابات؟ أكيد أنه اليوم هذا يوم عرس وطني، هو استحقاق دستوري. سوريا كانت حريصة جدا في كل المراحل أن تحترم الاستحقاقات الدستورية. هذا الاستفتاء وهذا الإقبال الكبير على الانتخابات هو رد حقيقي من هذا الشعب العظيم، وفاء لدم الشهداء اللي حرروا هذه الأرض، وصفعة على وجه كل أعداء سوريا اللي حاولوا يموتوا الحياة السياسية. هذا اليوم هو نصر سياسي بينضاف للانتصارات العسكرية. أكيد انتخاب مجلس الشعب وتفويض هذا الشعب لممثليه بهذا الشكل من الديمقراطية ومن الخيارات الصحيحة سيؤدي إلى وجود ديمقراطية حقيقية، لا كما الديمقراطيات اللي عم بيزعموها. حاولوا بكل الوسائل القضاء على هيكلية الدولة السورية، ما قدروا. الشعب السوري مصر تماما على ممارسة كل حقوقه وفي الوقت في ذات الوقت وفي نفس التوقيت. نحن في ال 16 كانت القذائف تنزل على كل المراكز الانتخابية وتمت العملية الانتخابية اليوم. الحمد لله الانتخابات تجري في جو من الهدوء وجو من النصر. اليوم هذا الإقبال الواضح تماما على كل صناديق الاقتراع في أراضي الجمهورية العربية السورية. عم يراقبوه أعدائنا بحقد، حاولوا يشوهوا هذا الجو، لكن شعبنا مصر على ذلك. ومتلاحظوا كذلك الأمر مع هذه الانتخابات كيف الانتفاضة الشعبية اللي في المناطق الشرقية اليوم أهلنا رغم كل الضغط وكل الحصار اللي عم بيتمارس عليهم من القوات الأمريكية ومن القوات القصد ومن الأتراك، عم بيكونوا واقفين بوجه هذا الاحتلال بصدورهم العارية، مؤكدين على أن سوريا شعبا واحدا، ولن يسمح الشعب السوري للمساس في أي شيء من الثوابت السورية اللي قال عنها السيد الرئيس الدكتور بشار الأسد منذ اللحظة الأولى. سوريا ستنتصر، سوريا ستعيش هذه الانتخابات وهي أكثر قوة، وسيكون هذا الانتخاب مرحلة جديدة من العمل ومن العطاء للشعب السوري. شكرا. إذا مشاهدينا كما ترون العملية الانتخابية مستمرة، وإن دل هذا على شيء فهو يدل على استمرار سوريا في السير قدما رغم الحصار والحرب لاستعادة مكانتها في العالم. وهذا الإقبال الكبير الذي نلاحظه من قبل السوريين القادمين إلى المراكز الانتخابية للإدلاء بأصواتهم ما هو إلا رسالة للعالم أجمع أن سوريا دولة مؤسسات تحافظ على ديمقراطيتها، وأن السوريون يحافظون على حقهم وواجبهم في الانتخاب والإدلاء بأصواتهم لانتخاب ممثليهم لعضوية مجلس الشعب. قناة سما الفضائية مستمرة في تغطية هذه الفعاليات. العملية الانتخابية بدأت اليوم في الساعة 7 صباحا وستستمر حتى الساعة 7 مساء. كما يحق للجنة القضائية العليا للانتخابات تمديد هذه العملية الانتخابية لمدة 5 ساعات على أكثر حد في كافة المراكز الانتخابية أو في بعضها. قناة سما الفضائية مستمرة في هذه التغطية وسنوافيكم بكل جديد. مجد مرادشي، قناة سما الفضائية، دمشق.